بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الآي فريم. في البداية، فكرة الآي فريم إنه ممكن أنا أضيف أي موقع ويب سايت داخل صفحتي، كمان ممكن أضيف أي فيديو عن طريق اليوتيوب كمان داخل صفحتي. ففكرة الآي فريم كثير ممتازة، تعال نتعرف عليها. أول إشي في عندنا تاج اي فريم. التاج هاب وعندنا اوبن تاج وكلوزنج تاج. في عندنا بعض الخصائص المهمه هي الاتريبيوت. الويدث هي قديش راح يكون عندنا عرض الفريم، والهايت قديش راح يكون عندنا طول الفريم. اليو ار ال هو لينك الموقع بدنا نفتحه او لينك الفيديو بدنا نشغله داخل الصفحه. فهاي الويدث وهاي الهايت. فتعال نطبق الفكره مع بعض. اول اشي انا انشأت لك فولدر جديد 20 اي فريم، بداخله في عندك ملف اندكس. في داخل البادي اللي بدي اعرف تاج اسمها مين. وشو حكينا احنا عن مين؟ هي المحتوى الرئيسي. داخل المين بدي اعرف الاي فريم. اول اشي حكالي في شغله اسمها فريم بوردر، وهسه رح نتعرف عليها. والانشالايز فاليو يعني القيمه الابتدائيه 0. وهنا في عندي السورس. فاول اشي بدنا نجرب موقع ونعرضه داخل موقعنا. هذا لينك موقع. سيف كنترول اس وتعال نشوف النتيجة. لو انتبهنا هون صار في عندنا مشكلة وما قدر يعرض لي هذا الموقع. أول نقطة لازم تفهمها إنه في بعض المواقع تمنع فكرة الآي فريم، ما بتسمح لك إنك أنت تضيف موقع على شكل آي فريم داخل موقعك. يعني مش كل المواقع ممكن تزبط معك. كيف المشكلة انحلت معي؟ بس عملت ريلود، لأني أنا عارف الموقع هذا بيشتغل معي بدون أي مشاكل. كيف سويت ريلود؟ رايت كليك ريلود، أو تعمل ريلود من هون، ريفرش يعني. أول إشي تعال نكبر شوي حجم الويدث. مش كافي عندنا تاج اسمها ويدث؟ بدي أحكي له مثلا 500. سيف، تعال نشوف النتيجة. هيك صار إحنا عندنا الفريم صار شوي عرضه أكبر. بقدر أخلي الآي فريم نفس عرض الشاشة؟ بقول لك تقدر. كيف؟ بتخليها 100 من 100، يعني نسبة وتناسب. 100% راح يجي بالضبط على عرض الشاشة اللي عندي إياها أنا. لو بدي مثلا 80%، ففي 20% راح تختفي. شفت كيف؟ 20% أنت مش ماخذها، لكن أنت ماخذ 80% من الشاشة. إحنا هسه بدنا نختار 100%. طبعا أكيد راح نشرحها بشكل مفصل فكرة النسبة في السي اس اس. الهايت بدي أخليها 300. سيف. هذا الموقع بكل بساطة بيعلمك كيف تكتب على الكيبورد بدون ما تطلع عليه، يعني تكتب بشكل سريع جدا. الموقع ممتاز وبنصحك انك تتعلم عليه. كان في شغلة اسمها فريم بورد وكانت 0، لو خليتها 1 انتبهت شو اللي صار؟ صار في عندي هسه بوردر، عمل لي بوردر على الفريم. تعال هسه نتعلم كمان كيف ممكن انا اضيف فيديو باستخدام الاي فريم. اول اشي لينك الموقع بدي انسخ لك اياه. هاي كوبي، وهاي كومنت، وهاي كنترول في. بدنا نروح هسه على اليوتيوب. في اليوتيوب في عندنا فيديو ما هو الجيت ولماذا يجب أن أتعلمه. بدي أشارك هذا الفيديو داخل الويب سايت. طيب كيف؟ أول إشي بعمل شير. ما بزبط تاخذ اللينك من فوق، مش راح يشتغل معك. تعمل شير، بعدين بتحكي إيش؟ انبدت معناتها آي فريم. هيو أعطاك كود الآي فريم شكل كامل. طبعا شو بدي؟ بس بدي اللينك. بظلل على اللينك من عند السورس، وهي نهايته. كوبي، كنترول سي، هون بسوي كنترول في. سيف، وتعال نشوف النتيجة. طلع هنا هيو ما هو الجيت ولماذا يجب أن أتعلمه. بتقدر تعمل من هنا اشتراك، تفعيل الجرس، وكمان بقدر أشغل الفيديو بداخل الصفحة وأعدل الإعدادات وأرفع الكواليتي أعلى شيء. وبقدر مثلا أكبر. لا، ليش ما بقدر أكبر؟ لأنه هو عبارة عن أي فريم. طبعا في طرق أحسن لإضافة الفيديو، لكن حبيت أعلمك هاي الطريقة عشان شرحنا الآي فريم. في طرق أفضل لإضافة الفيديو بشكل أحسن من هيك، هنتعلمها إن شاء الله خلال الدورة. أتمنى كانت أفكارنا واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في محاضرة قادمة، ويعطيكم العافية.